لان من بسبة عمليات التجميل. قالت امل العوضي، ويمكن ام سوزان نست اسم الفنانة الثانية ريم عبد الله. طبعا ريم عبد الله فنانة سعودية. لكن لها كل تقدير واحترام، ما حتى امل العوضي.